أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب، واتقون يا أولي الألباب، واتقون يا أولي الألباب. وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب، واتقون يا أولي الألباب. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب، واتقون يا أولي الألباب، واتقون يا أولي الألباب. وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
واتقون يا أولي الألباب صدق الله العظيم। बहुत उम्दा सुभान अल्लाह। कारी जाहिद बहुत उम्दा बेटा।